بما اني بحب بقى الموسيقى وكده، فيعني السيمفونيات اللي بنسمعها في البيت دي ساعات سواء من الرجل او المراه او الاطفال، عشان ما نحددش حد، ما نعملش مشاكل. ايوه، لا احنا مش عايزين مشاكل. هو الشخير سيمفونيه جميله برضو، لازم بتتعزف في كل بيت. ولازم مفيش حد يعني مفيش بيت ما فيهوش طفل، ما فيهوش واحده، ما فيهوش واحد. لازم بتلاقي في حد في البيت بيشخر. لازم يعني هتلاقي طفل صغير، هتلاقي جده، هتلاقي اب، هتلاقي ام. يعني في الاخر احنا عندنا حد في البيت بيشخر وعامل جو للبيت، عامل حراسه للبيت، عامل حس للبيت من الشخير اللي هو بيعمله. لكن هل لازم زي ما شيرين قالت يكون مرتبط بقله النوم، ولا دي ممكن تبقى حاجه في الجيوب الانفيه او في الجهاز التنفسي او بصي، هي اللي قالته مظبوط تماما. بس خلينا نقول هو احنا ليه بنشخر؟ يعني ليه في ناس بتشخر وليه ناس ما بتشخرش؟ الشخير مبدئيا عشان يحصل لازم يبقى فيه نقدر نقول ضيق في مجرى الهواء. يعني احنا طبيعي لما بنيجي نتنفس، النفس بيدخل من خلال الانف، يعدي على البلعوم الانفي، يعدي على البلعوم الحلقي، يعدي على البلعوم الحنجري، وبعد كده يمشي في القصبه الهوائيه، يدخل جوه الرئتين، ياخد اللفه بتاعه الهواء بتاعتنا وتخرج تاني بعكس الطريق اللي احنا مشينا منه. مظبوط. اما يبقى عندي يحصل اي حته في المجرى ده تضيق او ما بتأديش وظيفتها بشكل مظبوط، احنا في الاخر هنشخر. طب وبتضيق بسبب ايه بقى يا دكتور؟ عندنا اسباب كتيره قوي قوي قوي. طب نبتدي بالاطفال، عشان انا ابن اخويا كان عنده قد كده وصوت غريب. طيب. شخروا ليه الصغننين؟ من الصغير للكبير، يعني ناخدها بالتدريج. خلينا نبدا، لو عاوزين نبدا بالصغيرين. بيبقى عندنا حاجه عامله سده في مجرى الهواء. اشهر اسباب على الاطلاق في الاطفال بتعمل سددان او انسداد في مجرى الهوائي هو وجود اللحميه عند الاطفال، وجود تضخم في حجم اللوستين عند الاطفال، مشكله في مفصل الفك، مشكله ده اوكي، ده في كمان ان انا يبقى عندي مشكله في الشكل التشريحي للحلق نفسه. يعني ان انتوا لو خدتوا بالكم ممكن تلاقوا بعض الاطفال تلاقي بقهم صغير، تلاقي الفك بتاعهم راجع لورا. ده هو مولود بالمشكله دي، بمشكله زي دي. فدي اشهر اسباب. طبعا في حاجات تانية كتير. احنا في مثلا بعض الادويه اللي بتستخدم في علاج الحساسيه ممكن تعمل شخير عند الاطفال. طبعا حساسيه الانف تعمل شخير عند الاطفال، اللي هم الجيوب الانفيه بعد كده، يعني اللي هي بتقلب فيما بعد. بس الاطفال الصغيرين ما بنقدرش نقول قوي ان احنا عندنا مشكله مزمنه في الجيوب الانفيه، لان بيبقى في بعض من الجيوب الانفيه لم تنمو، يعني لسه ما اكتملش النمو بتاعها. فبنقول حساسيه انف، بنقول تضخم في اللحميه، بنقول تضخم في حجم اللوستين، بنقول مشكله تشريحيه في شكل الفم نفسه، بنقول مشكله ان احنا بنجز على اسناننا، ان يبقى عندنا مشكله في مفصل الفك عند الاطفال. ودي برضو من الحاجات اللي ممكن ما ناخدش بالنا منها، اللي من اهم الاسباب او من اشهر الاسباب اللي بتعمل لنا شخير عند الاطفال. الجز وحساسيه الانف زي ما اتكلمنا في الاول. بعض الحالات بيبقى فيها خلل وظيفي في وظيفه الانف نفسها، فبالتالي ممكن تعمل لنا زي نوع من انواع المخاط بيتجمع داخل الانف، ينتج عنه هو نفس الكلام الشخير. المخاط ده ممكن يعمل قشور لأي سبب. الطفل بيلعب في مناخيره، عندنا التهاب في المدخل الخارجي للأنف، عندنا خلل وظيفي ما بيخليش الأهداب تقوم بوظيفتها بشكل مظبوط، أو الخلايا اللي بتخرج الإفرازات أو المخاط بتخرجه بشكل الفيسكوستي بتاعته عالية، أو نقدر نقول إن اللزوجة بتاعته عالية، بينتهي إنه بيسد المجرى الهوائي، فالطفل في الآخر بيشخر. طب